اهلا وسهلا بكم. اليوم عندنا تويوتا هيليكس DKD، عندنا اللامبه تاع ال check تشعل وتطفى وتنقص ال tirage، وفي السكانير يقولنا papillon، وعنده تاع السرعة ثاني ما يمشيش. وين لقينا ال défaut تاعو؟ ال défaut تاعو شوف لقينا له، شوف الخيوط هذوك راهم مواسين مقطعين خلاص، هذو ثاني راهم مقطعين، راني خدمناهم ها وراهم، ومن بعد لقيناهم ثاني لهنا ها وراهم مقطعين، ولا هنا ثاني ها وراهم محرودين. هذا هو ال défaut تاعو، tirage تروح وتشعل اللامبه تاع ال check ويقول لك في السكانير يقول لك بابيو، ويخرج لك ثاني واحد ال défaut هكذا يقول لك تاع السرعة ما يمشيش. هذا هو ال défaut تاعها هنا وراه وراه. ظرف الحصاد هذه واش يقولوا له؟ هذه عامل زيادة واش يقولوا له؟ هذه هي هكذا، جابها واحد من عندنا كان في الحصاد هذاك يقول وشو؟ قال لي تقبض تقبض، قال لي جعل معناها تقبضك. وهذه شنو هي هذه؟ اللي يعرفها هذه قلنا شنو هي؟ قال لي والله تقبض هذه النبتة هذه ولا الشجرة هذه هكذا، اللي يعرفها قلنا شنو هي؟ تقبض. هاي.